هذا الصباح هنروح نشوف دلوقتي كلمة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية منذ قليل بمناسبة الذكرى المئوية لميلاد الزعيم جمال عبد الناصر. بسم الله الرحمن الرحيم. شعب مصر العظيم، أيها الشعب الأبي الكريم، تحتفل مصر اليوم بالذكرى المئوية لمولد الزعيم الراحل جمال عبد الناصر، الذي تجسدت في مسيرته آمال الشعب المصري نحو الاستقلال والكرامة، فعبر عن تلك الأمال بإخلاص وكبرياء، وبذل أقصى الجهد لوضع مصر في المكانة العالية التي تستحقها إقليميا ودوليا، فحمل له الشعب المصري وفاء لم ينقطع برحيله، واستمر اسمه من بعده رمزا وعنوانا لتطلع الشعب المصري لسيادته على مستقبله ومصيره. الأخوة والأخوات، لقد تولى الزعيم جمال عبد الناصر المسؤولية في زمن ثورات التحرر من الاستعمار التي كان هو أحد أبطالها بقيادته لثورة يوليو المجيدة، التي أنهت عصورا من السيطرة الأجنبية على مقدرات هذا البلد، وعادت حكم مصر لأبنائها، ووضعتها على طريق المستقبل والحرية والتنمية. وامتد تأثير عبد الناصر ليلهم ثورات التحرر ليس فقط في المنطقة العربية، ولكن في كافة أرجاء العالم، حيث كان نضال الشعب المصري تحت قيادته ملهما وحافزا لحركات التحرر في إفريقيا وآسيا وأمريكا اللاتينية، مما رفع اسم مصر ومكانتها عاليا، وباتت رمزا عالميا لمبادئ الكرامة الوطنية والاستقلال وعدم الانحياز في السياسة الدولية. كما آمن جمال عبد الناصر بقدرة الشعب المصري العظيم على تحقيق التنمية الوطنية الذاتية ومحاربة الفقر والجهل والمرض اللذين تسببت فيهم قرون من الاستعمار الأجنبي، واستغلال خيرات ومقدرات هذا الوطن وغيره من شعوب العالم، فأولى تحقيق العدالة الاجتماعية أهمية خاصة لإعطاء الأغلبية الكاسحة من أبناء هذا الوطن فرص الحياة الكريمة. شعب مصر العظيم، تحية تقدير وإجلال نتوجه بها لرجل من أخلص أبناء مصر، جمال عبد الناصر، الذي اجتهد وفق محددات عصره ومقتضيات الزمان الذي عاش فيه، وكان حريصا في كل الأحوال على مصلحة هذا الوطن وحريته وكرامة شعبه. ونحن إذ نواصل هذه المسيرة باذلين أقصى الجهد لتحقيق المصالح العليا لمصر التي تضاعف عدد سكانها 5 مرات، من حوالي 20 مليون عام 1952 إلى ما يزيد على 100 مليون في هذا العام. فإننا نجدد العهد على أن تكون مصلحة مصر وسلامة أراضيها هما المبتغى، ورخاء شعبها وأمنه واستقراره هم الوجهة والمقصد. حفظ الله مصر، وسدد على طريق الخير والتقدم جهود أبنائها المخلصين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.